خلي أصور لك المبلغ لأن إعلام السلطة ومريدي السلطة دائما يذكرون النسبة الانتخابية ولا يذكرون عدد الناخبين مقابل عدد المشاركين أنا راح أحط مثال بلك السلطة تفهم الموضوع تذكر إحنا بانتخابات قدوة الصف أيام زمان أيام النظام السابق خلسة ما أدري أكو قدوة الصف أو لا اعتبر أن الصف بـ 24 طالب حتى ينتخبون قدوة ستة منعتهم فقط حضروا بهذا الصف بشرفك هذا يصير انتخابات قدوة بس ستة حضروا من ذول الـ 24 عمياء 41 مليون ناخب مقاطع أيب يعني هذا استخفال للناس من تقول 41% شاركوا من الناخبين المشاركين لا يتجاوزون حسب أرقام المفوضية مو حسب أرقامنا لا يتجاوزون الـ 26% فمن المعيب يعني التمسك بهذه القشة وكأنما الناس غير واعية وغير فاهمة ولم ترى بأم عينيها مدى الإقبال الذي حضرته الناس لهذه المراكز الانتخابية واضح جدا هناك عزوف جماهيري واضح جدا أن هناك مقاطعة كبيرة والانتخابات التي يساهم فيها 20% فبئس الفائزين فيها الفائزون فيها لا يعبرون إلا عن هذه الأقلية المنتفعة التي ذهبت تنتقب هذا وذات وبعدين أروح أنا أيضا للأرقام وأشوف الأرقام التي يعني أنا أعجب لبعض الإعلام اللي يقول فوز كبير فوز ساحق يا أخي شون فوز كبير هو اللي مشارك فقط 20% محافظة بها مليون مشارك منعتها بس 100 ألف بغداد العظيمة هذه بغداد العظيمة بفرعيها 10 و 11% يعني المفروض يعني هؤلاء حقيقة ينظرون إلى الأمور جيدا ويعبرون عن فوز خسارة هذا فوز بطعم الخسارة أما يريدون يستغفلون الناس فهذا غير ممكن طبعا يعني دكتور هناك عليهم من الآن هناك أنت قدمت رقم والمفوضية قدمت رقم الآن الأرقام التي أنت تقدم هذه أرقام المفوضية يعني أنت تقول 18% يعني 18% والله يعني 18% والله لا أريد أرقام المفوضية أنا أقول حسب أرقام المفوضية استاذ نجب حتى نكون شو واضحين عدد الناخبين 24 مليون أي وعدد المشاركين 6 مليون ونص هذه أرقام المفوضية ليس أرقامي أرقامي تختلف طبعا بس أنا أقول حتى حسب أرقام المفوضية لم تتعد النسبة 25 مليون وبعدين أكك مناطق مهمة يعني أنت تقبل يا سلطة تقبل في بغداد يشاركون 10 و 11 بالمئة شون تقبل هذه بغدادة العظيمة بيها 9 مليون 10 مليون شون تقبل أنت ومكيف فائز بال10 بالمئة هذه يعني شونه بالضبط هي نظام الديمقراطية مو حكم الأغلبية نظام الديمقراطية مو تعبر عن رغبة الأغلبية وين الأغلبية بهذا الموضوع يا أخي الانتخابات فاشلة حقيقة وستنتج محافظين فاشلين ستنتج مجالس محافظات فاشلة وسنرى بأم عينينا تكرار التجارب الفاشلة